في القتال حتى ينفجر جسده بالكامل. ومع عود ذلك في الاعتبار، إليك 5 حقائق غريبة عن جسد جوجو قد تعرفها أو لا تعرفها. هيا بنا. جسد غوكو لا ينمو على الإطلاق. عندما التقينا بغوكو في الحلقة الأولى من دراغون بول كان طفلا صغيرا يركض حول الغابة، لكن هل تعلم أنه كان يعتبر قصيرا بالفعل حتى بالنسبة لصغر سنه؟ في بداية المسلسل كان يبلغ من العمر 12 عاما تقريبا، مما أثار دهشتنا ودهشة بولما أيضا. اعتقد الكثير من الناس أنه كان في الواقع أصغر من 10، ولم يبدأ في البحث عن عمره إلا بعد أن حدثت طفرتان في أنه بين سنة 15 وسن 25. بالطبع لم يمنعه ذلك من مواجهة خصوم أكبر منه بكثير، وفي بعض الحالات أقوى منه، وهذا حتما حقيقة مثيرة للاهتمام. جسد غوكو قادر على تحمل الجاذبية الشديدة. كما عدة مرات في السلسلة، فإن جسم غوكو قادر على تحمل مستويات الجاذبية القصوى. في المرة الأولى التي يتيح فيها ذلك كان يتدرب مع الملك كاي بعد أن قتل في معركة تدراديس. تصبح هذه الطريقة هي طريقة اعتيادية للانتقال بالنسبة له وللشخصيات أخرى، حيث تزيد من قوتهم وبراعتهم. المرة الوحيدة التي يبدو فيها أنه في خطر حقيقي هي عندما تتعطل سفينته في طريقه إلى ناميك مع ضبط الجهاز على 100 ضعف من جاذبية الأرض. حتى مع ذلك قرر الاحتفاظ به على هذا المستوى للتحضير لمعركته ضد فريزر. من الواضح جدا أيضا أنه هو وفيجيتا يستخدمان آلة خاصة من شركة كابسول المملوكة لبولما. على الرغم من أنه ليس من الواضح في أي مستوى يتدربان، شوهد فيجيتا في أحد المرات يتدرب على 500 ضعف من جاذبية الأرض، ولكن كانت هناك تلميحات إلى أن غوكو أيضا يمكنه تحملها ببعض التدريب الإضافي. لا شيء يمكن أن يحبط هؤلاء المقاتلين ولا حتى الفيزياء نفسها. جسد غوغو لا يشيخ. على الرغم من أن المسلسل امتد لأكثر من 30 عاما من 1984 إلى 2020، إلا أن غوغو ليس لديه تجاعد واحد أو حتى شعر رمادي، بينما تظهر الشخصيات الأخرى من حوله بعلامات شيخوخة. هذا لأن سايجين تظهر عليه علامات الشيخوخة حتى يبلغ 180 عاما تقريبا. قد تكون تسريحة شعر غوغو وراثية. ليس جل شعر الشخصيات هو الذي يحافظ على تسريحات الشعر مثل غوغو المميزة. يبدو أنها وراثية. عندما يتم تقديم بارادوك فإنه يميز أيضا الشعر الشكل المعين الذي يشتهر به غوغو، في حين أن غوهان لم يرث هذا الجين بالذات، لأن غوتن كان محظوظا بما يكفي ليأخذه بدأ به العجوز، حتى أنه ظهر مع غوغو جونيور أحد أحفاده معه في الحلقة الأخيرة من دراغون بول جي تي، وكذلك في دراغون بول جي تي هيروز. على الرغم من أن الشخصية لا تعتبر ضمن تقاليد دراغون بول الأصلية التي رسخها أكيرا تورياما نفسه، حتى والدته جين وشقيقه الأكبر رادز لديهما تسريحات شعر مرتبطة. هذا يطرح السؤال: هل تدل تسريحات الشعر على العائلة التي ينتمي إليها سايجين نوعا ما يشبه شعار العائلة، أم أنها مجرد واحدة من تلك الأشياء الغريبة في الرسوم المتحركة؟ أكبر ضعف جسدي لكوكو هو الإبر. بالنسبة لشخص قوي مثل كوكو يجب أن يكون مشهد والإبات لا يساوي شيئا، ومع ذلك بمجرد أن يضع عينه على أحدهم يتحول إلى فوضى عارمة من الجبن. على الرغم من عدم تدمينه في المانجا، فإن الرهاب يضيف القليل من الارتباط لنظيره في الأنمي. لم يشرح أبدا سبب خوفه الشديد منهم، لكن معظم المخاوف ليست منطقية. دعونا نأمل فقط أن يكتشف أي من أشهر دراغون بول ذلك. لقد شاهدنا غوغو يكبر من طفل صغير يبلغ من العمر 12 عاما إلى قوة شاهقة على امتداد دراغون بول وتوابعها، ومع ذلك لا تزال هناك ألغاز عديدة لم نكتشفها لحد اللحظة. من غير واضح لماذا من بين جميع الأجناس الفضائية الأخرى يصنعون مثل هؤلاء المقاتلين العظماء الصياجين. ها قد انتهينا من استيراد الحقائق. شاركونا برأيكم حول المقطع في التعليقات، وهل تريدون مقطعا آخر عن جسد فيجيتا؟ شاركونا حول هذا أيضا. السلام عليكم ورحمة الله.